هاي العجينة خليناها خمرة هواي وتختمر. لا، خاشوقة اكل خمرة. اي. وحليب زائد طحين صفر وهيل وشنو بالله وشكر. اي، شكر وهاي. وتختمر 4 ساعات. اهم شيء تختمر. 4 ساعات اهم شيء تختمر، اذا ما تختمر تضل عجين. اي، وهسه نسوي القوالب وبعدين ارجع لكم. بدو يما مهيمن خلص، روح جيب لنا صمونة. لا. على؟ طيبين من الساعة 8:30 لحد هسه ساعة 1:45. احنا دنلف ونشوف كليچة. شوفوا هاي الحافظة مليانة، okay، وبعد عندنا تقريبا 4 صواني. احنا طريقتنا تختلف، تكون الكليچة صغيرة وهشة فبسرعة تخلص، كلش طيبة. هاي يمكن محروقة، يلا عادي. ويا الحافظة بعد موجودة هذه وهذه الصينية، ونكمل. هاي هسه الساعة 2:30 بالليل. كملت هاي العلبة، شوفوها مطفحة كليشة. طريقتنا تختلف، احنا نخليها تختمر مدة 4 ساعات بعدين نلفها. والحشو حلقوم تمر جوز، حلقوم تمر جوز وش اسمه ومبروش. okay، من 8:30 لحد 2:30 بالليل كملت هاي العلبة كلها مطفحة مثل ما تشوفون. وسهمكم العافية وأحبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم متابعيني؟ إن شاء الله كله بخير. اليوم عندنا تحضيرات الكريسماس، وهذا الاستقبال مالتنا مثل ما تشوفون، وهاي الأدوات مال شو اسمه مال الشجرة، هاي الشجرة الصغيرة، وهاي الاكسسوارات مال الشجرة الكبيرة، وهاي الشجرة الكبيرة. فهسه راح نفتحها ونراويكم شكلها، يعني من نفتحها. هسه مثل ما تلاحظون هاي كملناها الشجرة، شوفوا ايش كبرها ما شاء الله. هسه راح نخلي عليها النشرة والاكسسوارات مالاتها ونرجع لكم. هسه دا نعلق بالاكسسوارات، شوفوا. وهسه حبايبي هاي الشجرة كملت مثل ما تشوفون، كلش كبيرة، يعني بعد لها شوية وتطخ بالسقف. هذا شكلها، هاي الزينة مالتها بابا نويل. ولهنا يخلص الفيديو، لا تنسون اللايك، وأحبكم يا أحلى متابعين ويا أحلى ألماسات، وسنة سعيدة ويا رب سنة خير عليكم، وأحبكم. bye bye. عليكم حبايبي، راح اسوي حلاوة شوكولاتية. نحتاج الى زبد، نص قلاص طحين، قلاص حليب بودرة، ربع قلاص نشا، نص قلاص زيت، نكهة شوكولات او كراميل. هسه ايش راح نسوي؟ راح نخلط المكونات الجافة اللي هي النشا مثل ما تشوفون، والحليب البودرة، ونخلط الطحين بهذا الشكل، نخلطها. okay، هسه ايش راح نسوي؟ هنا عندنا قدر على النار، راح اخلي بيه الزبدة. وراح اخلي بيه الزيت ونخليه لحد ما يذوب الزبد. بعد ما تشكشك الزيت والزبد راح نضيف المكونات الجافة بهذا الشكل. okay، ونقلب لحد ما يكون اللون ذهبي. ماشي، ذهبي. تقلبون هيجي وهيجي. هنا عندي شيرة، قلاص ونص شكر وقلاصين مي، تخلوها تفور وتخلوا لها ربع ملعقة لمندوزي او عصرة ليمون حتى لا تشكر. لازم من نضيف الشيرة على المكونات الجافة اللي بالقدر السابق لازم تكون شيرة. شوفوا حبايبي، من تكون بهذا اللون بالتقليب، يعني تقلبوها لحد ما تكون لون ذهبي، تبدون تضيفون الشيرة بصورة تدريجية وهي وحارة مثل ما قلت لكم بهذا الشكل. هسه راح اضيفها واكمل وارجع لكم لين ما لكم بهذا الشكل. هسه راح اضيفها واكمل وارجع لكم لين ما هسه هي شوية تثخن، يعني اكثر من هيج تثخن شوي بعد، واصبها واقدمها وارجع لكم. اهم شي هاي نكهة الكراميل او الشوكليت، مو تنسون تضيفوها، تقلبون وتصبوها، كلش طيب. هذا الشكل النهائي، وسهمكم العافية حبايبي. هاي عود هنا سويت دجاجة صارت حرف اي. سهمكم العافية وجربوها كلش طيبة. okay، وهاي الكمية اللي سويتها طلعت 4 مواعين مثل ما تشوفون. و bye bye.